الزول فلاوني قال هذاك ورباك يخدم لا فابريكاسيون دي ماسك دو بروتيكسيون ديستيني بور لي زوبيتو و لي بولي كلينيك ايطاتيك الساكيني اتسواليم نيفولي شويه نخمد ان كوفوز سبيسيال بور لي زوبيتو توجور يخدم لا ريانيماسيون تحويج نسي موضاناكيني هكا حكيم هكا الزول فلاون اسلمانون دونك قبل نقول على كوفوز كاد نقول حاجه لي كاسكيك لي ماسك كي نخدم دونك توجور سي اون ا بيزوان توجور دو ماتيير بروميير هكا دونك نتحوايج لي زاستيكي كيوني بغا نعرف ديسك لاكول وكي سي ان جوان اوتو يتكولير يتنزولي لا كينكيري ودير لا ماتيير كاع علينا الكلي سي لو فوركس كي سي اون ماتيير قالس لو فوركس كي كاع علينا سوا 18000 دينار بور اون فوي فكاين صافي تشد دي فوي ومن بعد نخدم لا كوبي فوالا تلزمي ست ماشيت دونك هكا ندير دونك نونسي ان ابل باش عرض تصدق الغاشي الحمد لله الطاسيغ ديالنا الطاسيغ ديال كانوا كنخدموا كذاك سي دي دون كيقد تسيفن الغاشي هاد نوع لا تكينيا هاد نوع لا كوفوز كينيا مثلا سي ان بروتوتيب دو كوفوز pour intubation sécurisée وكذا كي غنخدمها هنا pour les hôpitaux عندنا لي مالاد عندنا تنتوبين عندنا لي مالاد كيسان الكوفيد 19 كي دونك هاد النوع شنو نستخدم داكي شنو الحوايج داكي شنو نبغى داون اردفكم نتحوجي البليكسي غلاس نتحوجي لو فوركس دونك نكوني اون بارتي pour l'instant pour une vingtaine de couveuses دونك كان يحويج انا حويج اون كالك سورت 12 البليكسي غلاس انا نو 6 الفوراكس كينيا داك ما يناونا الكلي سكي كونسيرن لا مان دوفر لا كوبر الكلي الا كوم دابيتود محمد فتحي d'abord c'est lui qui a lancé déjà le prototype qui est avec le groupe qui est الكلي دونك عطيت الصحه كوم دابيتود وقاعد نشكرك évidemment وديك واحد كانوا لي دون ياكل دونك هكا كندير ليه دونك قال خما ندير ابل باش نرداو ما نكمل ديك هذاك خاطر سون دوموندي ديجا لي زوبيتو لا باز قتي دي سوتر هكا بور ليستون فا فير اون فانتين هكا دونك رابيدمون كان هكا سي بور فو دير كو ابارتي دونك نبدا ديجا بور لي ماسكينيا نبدا le 4 donc c'est qui on est le 10 donc on a essayé quand même de toucher presque la majorité des services en plus pour les comités de village les barrages qui les villages les quartiers on a essayé pas de satisfaire tout le monde mais de toucher tout le monde donc on met la production les masques كتكمل هكا هي راكم شكرا يعطيكم الصحه عرفتي مليت ان شاء الله. انا ميرسي حكيم دونك نكون راسيني انا ميرسي فتحي محمد ضيف لامبريماري ارت ابراند وكذا وين كارا غيلاس غادي في كان كراج نسنت وكذا سادي خناش هنداكيا واضح انا ذاك ذاكي ورباكيا كنزور سيكي هنا وعمر حجاز وعمر مقران سليماني سادي خناش نسيم خناش حكيم فريد دادا يزيد زاروقي ميدو حمريوي رباح غيلا سكارا مامي سليماني سفيان مزداد خناش خالف علي كاسي الله يبارك اي دونك مالا بارطاجيت لا فيديو هاكي باش تصاوض الماكسيموم دي جون مالا نوي ذا حامين لا ماتيير بروميير ثاني ميرث نون نجيو لهنا